الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المكائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الواصلين في القربين إلا هو العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم ضعفاء لا غني إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو ومن يعلم السر والجهر لا إله إلا هو موسى على الطور حين نادى قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين نادى قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين نادى قال لا إله إلا هو يوسف في قعر البير حين نادى قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له والحي لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم يعلم أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وسفر طويل وزاد كليل وبحر عنيك والصراط نكيك والنار هريك والميزان عديل والحاكم رب جليل والقيامة كريم ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي
جل جلاله وأمن نواله عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.